مرحبا. اليوم حلقتنا عن صابون زيت الزيتون التقليدي او يلي بنقله محليا الصابون البلدي. هذا الصابون يلي جدودنا كانوا يعملوه على مر الزمن. هالصابون في ينعمل على مسارين، في المسار البارد وفي المسار الساخن. نحن اليوم رح نعمل المسار الساخن يلي منولع تحته حتى يقتل حدية مادة الNaOH او القطرون يلي بنقله نحن القطرون. الفرق بيناتهم انه المسار البارد بده حوالي الشهر ونص او 6 اسابيع تنرجع نستعمله تكان ماتت حدية القطرون يلي موجود فيه، بينما المسار الساخن فينا نستعمله بعد يومين او 3 لانه الغليان هو بيقتل هيدي الحدية بخلينا نستعمله بشكل قريب. انما من ايجابيات المسار البارد انه اذا عم نعمله مع زيوت ممكن تعطي افادة للجسم مثل زيت الغار او غيره، المسار البارد بيحافظ على نوعيتها لانه الغليان ممكن يقتل بعض من خصائصها. هذا الصابون يلي رح نعمله اليوم هو بيحتاج بس 3 مقادير يلي هن المي، القطرون، وزيت الزيتون. وزيت الزيتون هو مش صالح للاكل، ممكن يكون زيت قديم او غيره بس منوش زيت صالح للاكل. وممكن ينعمل هذا الصابون بزيت غير زيت الزيتون، بس زيت الزيتون هو اللي اكثر شيء مستعمله بمناطقنا، وهو من اقوى الزيوت واكثر الزيوت يلي فيهم حدية بهذا الصابون. بالنسبة للمقادير يلي رح نستعملها يلي هي ستاندر وثابتة، كل كيلو قطرون رح نستعمل له 4 كيلو زيت و2 كيلو مي. ليش عم نقول كيلو مش لتر؟ لانه الزيت اخف من المي. المي فينا نزينها لتر، 2 لتر يعني 2 كيلو، بينما الزيت بكون اخف، الافضل نزينه على الكيلو. صناعة الصابون هي صناعة آمنة إذا خدنا كل احتياطاتنا، بينما إذا استلشقنا ممكن تكون خطيرة جدا، لأنه مادة القطرون هي مادة بتسبب تآكل شديد. يلي لازم نعمله نحن وعم نتعامل مع هيدي المادة، بدنا أول شي بدنا نحط كفوف، بدنا نحط فيس شيلد أو شي يحميلنا خاصة عيوننا، لأنه مش لعبة أبدا. هيدي المادة نقطة وحدة إذا طرطشت أو عملت سبلاش، إذا نقطة وحدة إجت بالعين ممكن تسبب لنا بالعمى. بحال ملامستها للبشرة نحن رح نحسها انه عم تعقص، لانه بتسبب التآكل. وقت اللي بتلامس البشرة اذا بنحط لها مي مش بالهين تنشال، لانه هي نوعها الاوريجين تبعها باز. الباز الشيء يشيله بسرعة او يقتله بسرعة بده يكون في شيء اوريجين اسيد، يعني بدنا نستعمل او الحامض او الخل، بس نحطه بمطرح ملامسة الNaOH او القطرون للجسم دغري بشيله، بنرجع بنغسل بعدين بالماء. ومن الاشياء الاساسية يلي لازم نكون عم نعرفها انه ما نستعمل اي شيء الومنيوم بصناعة الصابون. الوعاء بده يكون حديد بالمسار الساخن، والمسار البارد فينا نستعمل حديد، فينا البلاستيك، فينا حيالله مادة بس مش الالومنيوم، لانه الالومنيوم بدوب. جينا هلا على البداية بتكون انه راح نحط المي وبنرجع بنزيد فوقها القطرون وبنحركهم، ودايما بنحط القطرون فوق المي مش العكس، لانه اذا حطينا القطرون ورجعنا حطينا المي عليه ممكن يكون في خطر يطرطشوا علينا، يأذولنا بشرتنا، يأذولنا وجهنا، او حتى يروحوا لنا ثيابنا. بدنا ننتبه نحن وقت بدنا ندوب القطرون بالمي رح يعطي حرارة كتير عالية، كرمال هيك إذا عم نستعمل البلاستيك بتدويب القطرون مع المي بده يكون بيحمل حرارة. ومثل ما عم نشوف هلا عم نزيد القطرون على الزيت وعم نضلنا نحرك بذات الوقت، شوي شوي بيرجعوا بشدوا، بيرجعوا بيصيروا ياخدوا شوي على بعضهم. ومثل ما عم بتشوفوا يحن عم يغلوا، والغليان ممكن يطرطش علينا بعض من طراطيش الصابون، فالافضل نكون لابسين شيء يحمينا والا رح يكون عم يضايقونا. ولكن القطرون بهالحالة كان راح قسم منيح من قوته، بطل يأذي مثل الاول. نحن عم نصبهم يمكن لسبب او لاخر يكونوا مبينين كأنهم مش اخرين على بعضهم كتير او ماصلين عن بعضهم. ما تخافوش، الصابونة بقلبها بتكون كتير منيحة، انما القشرة اللي على الوجه هي اللي ما بتكون مبينة اخدة على بعضها منيح. ولكن وقت اللي بنحطهم بالقالب وبنكبسهم شوي من جوا بيعشقوا على بعضهم وبيمشي حالهم. ولكن بس نشيلهم اكيد الوجه منشيله، الوجه الاولاني من فوق، منشان يبينوا مرتبين اكتر واكتر. وهلا مثل ما
عم نشوف عم نغطيهم منشان ما يجي شي فيهم. رح ننطرهم لبكرة. بكرة بيكونوا نشفوا، بيكونوا شدوا على بعضهم، وبالتالي بيكون صار فينا نشيلهم، وبالتالي نقدر نستخدمهم بعد فترة قصيرة، بعد كم يوم. وعم نشوف شكلهم الخارجي مش مالس 100% مثل ما يلي بيكونوا بالمحلات، وهي لأنه صنعهم يدوي 100%، ما فيهم أي نوع من الآلات المستعملة، ولا حتى بعد برشناهم. هودي بعد بينبرش الجنب تبعهم وبيبينوا مرتبين أكتر. هلا مثل ما عم نشوف في قسم كبير في برش صابون، هذا كمان بنرجع بنبرشه من جديد، وممكن نرجع نعمل له إعادة صناعة، بنرجع بنغليه، بنرجع نعمله ألواح جديدة، وحتى ممكن نستعمله يمكن بالجلي، بالغسيل، بعدة أشياء مثل ما كانوا يستعملوا جدودنا من قبل. وهيك بنكون فرجيناكم كيف عم نعمل صابون زيت الزيتون او الصابون البلدي على الطريقة التقليدية مثل ما كانوا يعملوه جدودنا. طبعا ما في شي ثابت او طرق ثابتة، يمكن يكون في عدة طرق مغيرة. اكيد ناطر ملاحظاتكم، ناطر اذا في شي ممكن ينضاف، اي فكرة ممكن تعطوني اياها كمان. كلهم ناطرون، وميرسي كتير الكم، ومنشوفكم بحلقات جاي.